مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. صباح الخير، مساء الخير، حسب التوقيت اللي تشوفونه بيه. طبعا اليوم مثل ما تشوفون الفيديو اليوم كأنه ماكو تصوير، يعني اليوم او يومنا راح اصوره على الطبيعة بدون اي شغلات، يعني حتى المطبخ مثل ما شفتوا على هوسته ما سويت بيه أي شي، يعني جيت رأسا يعني مباشرة على المطبخ مثل ما هو، ما نظفت بيه أي شي، يعني بنصير كل شي قدام عيونكم. فطبعا مثل ما شفتوا بالبداية الكاونتر كان مكركب، يعني نظفته بس ما مكركب هواي، يعني شوية. فنظفته، مسحت الكاونتر، الطباخ الكهربائي مسحته، خليت عليه غراض. هنا هذا الكاونتر الثاني أيضا مثل ما تشوفون، يعني ما بي المطبخ ما بي أوساخ يعني أو فشي، يعني لأن إحنا بالليل أو كل شوية كل ما يصير فشي بالمطبخ أو غرض مثلا سراحية، كلاس، وسخاية، بقعاية، أي شي كلها نمسحها أول بأول. تمام، بيجي ما يصير هوسة يعني المطبخ، والمطبخ يظل يعني نظيف على طول. تمام، إلا شوية شغلات يعني بسيطة نسويها. فهسه مثل ما تشوفون بما انه احنا تريقنا فالطباخ اكيد يتوسخ، احنا قبل يوم نظفينه اكيد، مثل ما تعرفون انه احنا بالليل لازم المطبخ نطلع من عنده هو نظيف تماما، بس هاي اوساخ الصبح يعني مال ريوق. تمام، فما يحتاج يعني تنظيف عميق الطباخ، مسحته مجرد مسحة خفيفة. وهذا الحاملات أيضا مسحت المسحة خفيفة ورجعته، رجعت كل شي مكانه. تمام، وهاي هيك تصير هاي مال الشوي، مش شواية، ما أعرف شنو حرت وين أخليها بعدين استقريت خليتها بهذا المكان. بس وأكيد هاي الجامة أو غطاء الطباخ لازم أيضا يتنظف دائما على ما تصير بيه دهون، لأنه هذا أكثر منطقة يتركز بيها الدهون، فلازم يوميا نمسحها يوميا. تمام، وهذا طبعا هنا مخضر احنا نسميه، يعني مسواق ماما كانت جايبته، فراح ابدي انه اني اعزله. طبعا قبل لا ادخله الثلاجة لازم انه اني اغسله، بس هاي المرة ما راح انقعه وكذا، بس مجرد غسل وهي، بس راح اغسله بالخل الابيض. تمام، فهنا أول شي راح أخلي هذا الفلفل الحار. اليوم فلفل الحار راح نسوي أيضا من عنده شغلة حلوة. خلصوا الفيديو أو تابعوا الفيديو وراح تعرفون شنو راح نسوي بالفلفل الحار، شغلة كلش حلوة، شغلة تعجبكم. أنا بالنسبة لي دائما أسويها تطلع فشي كلش حلو. وهنا هاي الطماطة طبعا ما باقي بالثلاجة، بس طماطايتين فطلعتها من الثلاجة وخليت باقي الطماطة عليها، راح أخليها على صفحة وبعدين أغسلها. وهذا التفاح أيضا، التفاح طبعا ما ندخله الثلاجة لأن الثلاجة يعني انملت ماكو بعد مكان، فأخليه برا عادي. يعني هاي وحدة، وثانيا على مود يصير قدام العين يعني، ونقدر ناكل من عنده، لأن الفاكهة من نخليها بالثلاجة يعني صراحة الثلاجة ما افتحها هواية فتبقى يعني تبقى فترة طويلة وما ناكل يعني من عندها، فراح أخليه برا على مود تصير قدامنا يعني وناكل من عنده. والجو أيضا بارد هسه، يعني عادي ما يتلف التفاح. فهنا أيضا هذا الجزر أنا أخلي السلة بهاي الطريقة، يعني هيجي أخليها مثل ما شفتوا، أخلي جزر على ما يكون بهذا الشكل، ما يكون جزراية فوق جزراية. تمام، لأن بهيجي طريقة راح تتلف بسرعة، فأخليه بهاي الطريقة هيجي أحسن يعني. وطبعا أيضا راح أغسله الجزر، ما أخليه يعني بس هيج أغسله وبعدين أرجعه نفس الشي، بس حبيت أشوفكم إياه يعني. وهنا شوفوا المواعين يا الله، هاي المرة المواعين كلش هواية، هاي تصوروا بس مواعين الريوق، يعني تتوقعون والله يعني بس مواعين الريوق، يعني بعدنا احنا حتى ما متغدين. تمام، فراح أغسلهن. أنا بالبداية طبعا أغسل طبعا هاي الأوساخ اللي طلعتها من المواعين راح أخذها وأوديها برا. فمثل ما قلت لكم وين كنا نحكي ها ايه
أول بداية طبعا راح أغسل السنك، تمام. هذا السنك الثاني على مود أخلي بيه المواعين اللي أجليهن مثل كل مرة مثل ما تعرفون، زين. وبعدها طبعا راح أبدي إنه أنا أغسل المواعين الكبار، يعني الصواني، زين. هاي صينية كبيرة، هذين الصواني ثانيات، سلات مثلا، إذا أكو جدر، إذا أكو فشي، هذين بالبداية أغسلهن أول بأول، على مود شنو، على مود يصير عندي كركبة، وبنفس الوقت أحس إنه أني كملت جزء كبير من المواعين، تمام. الجزء الأهم يعني. تبقى هاي النواعم أجليها وأخليها بالسنك الثاني كلها إلى أن أخلص جليهن كلهن، وبعدين أغسلهن بالماء. أما الصواني الكبار قلت لكم عليها لا، أجليهن وأغسلهن بالماء أول بأول، يعني رأسا، ما أخليهن على صفحة وبعدين أغسلهن بالماء، لا، يعني أول بأول على مود أتخلص من عندهن، ويعني أحس إنه أنا خلصت المواعين، تمام. وهاي السلة طبعا لقيتها مكسورة، فبعد ما نقدر نخليها يعني، لأن يعني معلومة، أي شي بالبيت عندكم مكسور مثلوم، مثلا كاسة رايح من عندها قطعة صغيرة، سلة مكسورة، أو أي شي من هاي الشغلات، لا تخلوها بالبيت. يعني يقولون إنه هيج شغلات تجلب طاقة سلبية للبيت، وما حلو يعني وجودها بالبيت، فتخلصوا من عندها، تخلوها بالبيت بس استخدموها أصلا، تمام. فأني هذا اللي أعرفه، وإحنا هذا اللي نسوي إذا أكو شي مكسور أو مثلوم أو بيه شوية كسر أو فد شي، يعني نتخلص من عنده، ما نخليه بالبيت ولا نستعمله. وهنا هاي السلة اللي نقعتها بالبداية لأن كانت بيها بقع مستعصية يعني قوية، فنقعتها لحد ما خلصت المواعين، آخر شي غسلتها على مود بسرعة يعني ما أظل أجلي هواية. وهنا هاي المواعين بعد ما جليتهن راح أغسلهن بالماء، هاي النواعم المواعين يعني القزاز، تمام، الصحون يعني، هاي كلهن راح أغسلهن بالماء وأتركهن على جهة حتى يتنشفن يعني، وبعدين أدخلهن للكاونتر. وهسه طبعا خلصت غسل المواعين، غسلت السنك، ودا أغسل إيدي على مود أبلش شو أسوي. هسه تشوفون شنو راح أسوي. هاي الخضار طبعا بعد ما غسلتها وتنشفت تماما، تمام، راح انه اني ابدي ادخلها للثلاجة. مثل ما تشوفون طبعا الثلاجة ما بيها مكان انه انا اخلي بيها شغلات هواية، فمثل ما قلت لكم الفاكهة خليتها برا. حتى الثلاجة الثانية عندنا مليانة يعني، وما ماكو مكان بيها، فخليت التفاح برا. اكو فاكهة ثانية موجودة بديج الثلاجة طبعا. فهسه طبعا هذا الجزء اللي يمكن أنا ما مسويته وياكم بس مرة واحدة أعتقد، أو يمكن ما مسويته أبد وياكم، هو غسل الهدوم. طبعا اليوم ماما طلعت، تمام، فقلت لها أنا خلي أغسل الهدوم اليوم بدالتش يعني. طبعا أنا صراحة وياكم أحكي صراحة، أنا هدوم ما أغسلهن يعني أبد نهائي، قليل جدا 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 بالحالات النادرة. يعني إذا ماما كانت تعبانة مثلا، مستعجلين ونريد نغسل هدوم ماما تقدر، تمام، فأغسلهن، وإلا أني ما أتقرب للهدوم نهائي. يعني أبد. فمثل ما شفتوا أنا خليت هسه فتحت المي على الغسالة وخليت التايت وفريتها. ليش فريتها؟ مثل ما شفتوا على مود التايت أو مسحوق الغسيل ينخلط ويا المي، يعني يصير وغف. هاي الرغوة أنا أحبها كلش. ويتوزع أيضا المسحوق الغسيل بالمي، يتوزع بصورة متساوية. بعدين خليت الملابس، طبعا بداية خليت ملابسي، وبعدين راح أخلي ملابس أخواني، وراح أخلي ملابس ماما، وهكذا يعني كل شخص أخلي ملابسه بوحدهن يعني هيجي. وبهاي الأثناء طبعا بعد ما خلصت الغسالة يعني غسلت الملابس كل زين، أوديهن الجزء اللي راح يعني أشطفهن بيه أو أغسلهن بالمي، تمام. فأخليهن بهذا الجزء، وبعدين شو أسوي؟ أخلي الملابس أثناء ما تتنشف الملابس بهاي الجهة، تمام. وبهيجي راح أختصر الوقت.
طبعا أنا أحب أختصر الوقت دائما، يعني يمكن تلاحظون بأغلب فيديوهاتي أحب أختصر الوقت، أحب يعني ما أظل صافنة منها وتخلص شغلة، لأ بين ما تخلص شغلة معينة أروح أسوي شغلة ثانية، وهكذا على مود اختصار الوقت، وأيضا ما يصير علي مجهود. تمام. وأيضا بهيجي طريقة بنشوفون إنه الشغل بسرعة يخلص، وبنفس الوقت ما تتعبون، راح تحبون الشي اللي تسوونه. تمام. يعني من تقومون تنظفون، تقومون تسوون فد أكلة معينة، من تصير على نظافة الأكلة، وبنفس الوقت بصورة بحيث تخلصونها بسرعة وما تتعبون بيها، راح تحبون إنه انتوا تسوون أكثر من مرة، يعني تحبون تدخلون المطبخ أكثر من مرة، تحبون مثلا تنظفون البيت، تحبون تشوون فد شغلة معينة، يعني هكذا. فهمتوني؟ طبعا هسه بعد ما خلصت غسل الملابس أني توجهت للمطبخ. تمام. فبديت إنه أني أغسل شو اسمه البوتيتة، راح أسوي فينجر أو بوتيتة بالدهن، وأسوي وياها فلافل. تمام. صار لنا فترة مسوي فلافل، فراح أسوي وياها فلافل وبوتيتة، يعني هاي الشغلات أحب أشكالات، ما أريد أسوي شغلات هواية، يعني أنا هاي الفترة كلها يعني خليتها على أكل الخفيف. بس بالفيديو القادم يمكن راح أسوي أكلة دسمة لأن صارنا هواية ماكلين أكلات دسمة قوية. تمام. فهسه شنو، غسلت البوتيتة، غسلتها بقشرها، يعني ما قشرتها وبعدين غسلتها، لا غسلتها بقشرها. ليش؟ على مود احتفظ بالنسبة النشا الموجودة بالبوتيتة، على مود ما تروح من عندها، ما تروح نسبة هواية من النشا. ليش؟ لأن النشا بالبوتيتة هي المسؤولة عن قرمشة البوتيتة، يعني هي تخلي البوتيتة مقرمشة. كل ما زادت نسبة النشا بالبوتيتة كل ما زادت نسبة القرمشة. تمام. عرفت شلون؟ يعني اكو بوتيتة خاصة للطبخ، واكو بوتيتة خاصة للقلي، يعني بوتيتة مال مقليات، يعني تصير مقرمشة، تصير فينجر. شلون تعرفوها؟ تعرفوها من لونها. البوتيتة اللي تشوفوها لونها مائل للحمار، هاي نسبة النشا بيها قليلة. تمام. كل ما صارت البوتيتة لونها أبيض زايد، هاي بيها نسبة النشا عالية. فمن تشوفوها بيضة زايد يعني عرفوا إنه هاي مناسبة إنه انتوا تسوون من عندها بوتيتة قلي. عرفتوا؟ راح تصير وياكم من داخل طرية ومن الخارج مقرمشة مثل الفينجر، يعني شي كلش حلو يصير. فهسه أنا جزء من البوتيتة أخذته وديته على النار، راح أسويه مسلوق، لأن أني هاي الفترة متبعة نظام معين، يعني متى أكل دهون هواية ومقللة من الأكل كلش، لأن وزني زايد، ما أعرف ليش، شنو السبب ما أدري. على الرغم إنه يعني والله العظيم أني مدى ما آكل هواية، كلش قليل أكلي، يعني هو يعني نفسي للأكل هي محدودة، نفسيتي أو شهيتي للطعام كلش محدودة، بس ما أعرف يعني شنو السبب. فقلت خلي أقلل بعد أكثر على أشوف شنو الشي، يعني شنو الغلط اللي دا يصير. المهم فسويت البوتيتا هاي المسلوقة، هاي إلية بوتيتا سلق. وهسه طبعا مثل ما شفتوا قطعت أنا البوتيتا مثل فينكر أصابع. وهاي هنا الفلافل خليت عليها ملح، وخليت عليها بيكنج باودر. هاي البيكنج باودر أخليها مباشرة قبل لا أقلي الفلافل، على مود تصير الفلافل مقرمشة. طبعا بهيجي خطوة الفلافل يشغل لكم القرمشة مو طبيعية. هسه انتوا راح تشوفون طبعا شلون راح تصير الفلافل مقرمشة. الخطوة المهمة اللي هي انه انتوا تخلون البيكنج باودر تخلونه مباشرة قبل لا تحطوا، يعني قبل لا تسوون فلافل مباشرة. تمام. يعني مو تخلون البيكنج باودر وتتركوها فترة وبعدين تجون تستخدموها، لا راح ينتهي مفعول البيكنج باودر، يعني يخف مفعولها، فمباشرة استخدموها. وصودا أنا ما أخلي صراحة صودا، لأن أحس تسوي فد نكهة مو حلوة بالفلافل. سمعوا لي صوت القرمشة مالت الفلافل، هاي شوفوها، هاي الفلافل مقرمشة جدا تخبل.
وطبعا أيضا مثل ما شفتوا أنا أتبع هاي الطريقة، طريقة الخواشيق من أسوي فلافل، يعني أسويها بالخاشوقة مثل ما شفتوا. لأن صراحة دورت على هاي مال الفلافل ما لقيتها، وبنفس الوقت مليت من شكل الدوائر، فحبيت أسويها بهذا الشكل. كل سهلة وسريعة وما تحتاج لها في شي يعني. فهسه طبعا أنا راح أصفي الزيت أو الدهن من هاي البواقي اللي بقت من الفلافل، وراح أسوي شنو، أخلي الفلفل الحار. طبعا الفلفل الحار راح أخليه قبل لا أخلي البوتيتا، مثل ما قلت لكم راح أستخدمه بشغلة حلوة، اللي هي راح أقليه طبعا بهذا الدهن نفسه اللي قليت بيه الفلافل، وبنفس الدهن راح أقلي بيه البوتيتا. لكن قبل لا أقلي البوتيتا أقلي الفلفل الحار. ليش؟ على مود تنزل حرورة أو حرارة من الفلفل الحار بالدهن، وبنفس الوقت نكهة. من أقلي الفلافل راح تصير نكهة من تاخذ، يعني آخذ نكهة من الدهن، مو الفلافل، البوتيتا راح تاخذ نكهة من الدهن، يعني الدهن بنكهة من الفلفل، عرفتوا؟ من الفلفل. فراح ياخذ نكهة حلوة وطيبة، وأيضا تصير حرورة، يعني يصير بيها حرارة الفلافل. أقدر أخلي طبعا هسه تقولين خلي فلفل حار، فلفل أسود عادي، أقدر أخلي يعني فلفل أسود، لكن نكهة الفلفل الأخضر الحار تختلف عن نكهة الفلفل الأسود، يعني ما أعرف شي مختلف. جربوها وانتوا راح تعرفون أنا عن شنو دا أحكي. وهاي هسه البوتيتا خلصت، يعني خلصت الكمية الأولى، بقت بس الكمية الثانية، ومقرمشة وطرية من الداخل، طبعا مقرمشة من الخارج، يعني الغطاء مالتها أو القشرة مالتها كلش مقرمشة، ومن الداخل صارت طرية، يعني مو يابسة. طبعا هاي يعتمد على الحجم، كل ما قللتوا حجم البوتيتا سويتوها رفيعة جدا كل ما قرمشت من الداخل والخارج أزيد، كل ما شوية ثخنتوا تقرمش من الخارج ومن الداخل تبقى طرية. فهسه عندنا هذا طرشي، طبعا أنا طلعت النوعين طرشي، ماما سوت لنا اياه، طبعا عاشت ايديها الماما حبيبتي تسوي طرشي فشي خرافي فاخر من الآخر. كلش طيب تسوي، وتسوي بعدة أنواع، شو تريدون أي نوع طرش تسوي. فسبق أن سوينا طبعا نزلنا هاي الفيديوهات، فيديو طرش الأصفر، فيديو طرش الأحمر، فيديو طرش الخيار، فيديو طرش الشلغم، القرنبيط، اللهانة، كلها هاي احنا ننزليها. فهذا الطرش الأحمر طعمه خطير خطير خطير، وطبعا خصوصا طعمه طيب خصوصا ويا السمك، يعني فشي خرافي. وهسه طبعا أنا وزعت الأكل أو خليت الأكل على الميز، وراح نقعد ناكل بس. شوفوا هاي البوتيتا، طبعا أنا هاي الكمية مو كلها يعني راح أكلها، يعني أبالكم كلها. لا مو لهالدرجة. هاي ياكلون وياي، فأنا ما أحب أقسمها صراحة، أحب أكلها هيجي نفس شكلها. وهذا الفلفل الحار، وهاي الفلافل المقرمشة، الشي يتخبل طعمها كلش طيب الصراحة يعني. شوفوا شلون مقرمشة بس. وسويت وياه شوية سلطة خيار وطماطة وطرشي، وها هي. وهذا كان كل شي اليوم. إذا عجبكم الفيديو تنسون تخلون لايك وتشتركون بالقناة. باي باي.